هلو بنات، شلونكم؟ يا رب ان شاء الله كل بخير. شوف بنوتات، هاي هنا اسم الله عليكم. اني صار لي يومين يعني مالي خلق فقراتي، وهنا ابني ما شاء الله، يا رب صلوات على محمد، قام هو يخبز لي مكاني. فعادي يعني بنوتات، ما بيها شي اذا تعلموهم للوقت، يعني اذا مثل الولد ولا البنية تعلموهم، بس انه يعني هاي اكلوا واقعدوا، لو لا عادي من تعلمينه. هسه هنا هيك يوم يجيك تحسين انه انتي صحيح ربيتي وتعبتي، وهذا تعبك هنا وترباتك بينت بيه، وشون يعاونك وشون يكون لك سند، فما بيها شي يا قلبي. اللهم صل على محمد حبيب قلبي، يا ربي يحفظهم ويحفظ ويلاتكم ويحفظ أمة محمد أجمعين يا رب. فقلت خليني أشوف لكم، أشوفوا حبيبي، ما أنت الله يا قلبي. ترى مو بس البنية تتعلم، حتى الولد، هي شغلات تفيد حياتي. هاي هنا مرة ما قام يكمل خبزه، يعني اخذت ايده ما شاء الله يا ربي، فقامت تكبر عند الخبزه. شوفوا شلونها حبيبي. فحبيت اشوف لكم اياه، يعني هو خلى الكاميرا وصور وقلت خليني اشوف لكم الفيديو مالته، ان شاء الله ربي يعجبكم حبيب قلبي.